Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم محمد سنتيم معكم في درس جديد من دروس تعلم اللغة الفرنسية. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا واحد الدرس مهم وواحد لو فيرب اللي هو مهم بزاف تنستعملوه بزاف في اللغة الفرنسية اللي هو لو فيرب ألي. بزاف ديال لي جون متيعرفوش يخدموا ولا متيعرفوش يستعملوا لو فيرب ألي، عندهم بزاف ديال الاستعمالات. اليوم إن شاء الله غادي نحاول نسامبليفي لكم داكشي ونوريكم ليتيليزاسيون ديال لو فيرب ألي وشنو هما الحوايج اللي تيجيو معاه. فهمتوني؟ أول حاجة لو فيرب ألي هو واحد لو فيرب ديال التخوازيام جروب. هو فيرب واخا تيسالي ب ار، هو الفعل الوحيد اللي تيسالي ب ار واللي تينتمي للمجموعه الثالثه، تيتسمى ايريغوليي زعما فعل شاذ. الوغ ما عندوش واحد لا ميثودولوجي ولا ما عندوش واحد الغير، ما عندوش واحد العلاقه بحال ديال البروميي جروب اللي تيسالي ب ار، عندهم واحد العلاقه تنابليكيوها عليهم كلهم. لو فيرب الي واخا تيسالي ب ار بما انه ايريغوليي ما عندوش واحد العلاقه اللي تنخدموا بها. الوغ هنا تنخدموا خصو يتحفظ. فهمتوا؟ كاين واحد الطريقه خصك تحفظو، خصك تحفظ لو فيرب الي بصافي. Par exemple, le verbe aller, je trouve le présent, c'est je vais. Je vais à Berlin, par exemple. Tu vas. Il va ou elle va. Il va ou elle va. Nous allons. Vous allez. Ils vont ou elles vont. Ils vont, elles vont. Il avec S bien sûr. فهمتوني؟ فهمتوش troisième personne du pluriel. عقلوا عليها راه تقصر. الوغ هنايا تنشوفوا واحد الملاحظه وحاجه اخرى اللي خصك تعرفها هي ان لو فيرب الي نمشيو دابا دقه باش تفهموا ان شاء الله. لو فيرب الي فاش نكونوا نستعملوه في لا بلوبار دي طون ولا اون جينيرال لو فيرب الي تيكون سويفي متبوع الليو. عقلوا عليها راه تقصر. لو فيرب الي تيجي ديما تابعوا ليو، تابعوا مكان. عقلوا عليها. باغ اكزومبل تنقول جو في à l'école. Je vais à l'école. فهمتوا؟ ليكول راه واحد المكان. باغ اكزومبل تيقول لك tu vas au Maroc. واحد المكان. فهمتوني ولا فهمتوش؟ الوغ عقلوا عليها راه تقصر. خصك تعرف بان لو فيرب الي في لا بلوبار دي طون لا اون جينيرال تيكون سويفي دان ليو. عقلوا عليها راه تقصر. هذه العلاقه الاولى. العلاقه الثانيه هي الا كان سويفي بواحد البيرسون بشخص. فاش يكون سويفي بيرسون شنو تنديرو شي، تنقولوش فاش تيكون سويفي دان ليو تنقولو ولا او ولا. واش فهمتوا ولا فهمتوش؟ هذه علاقه هذا درس بوحدو المهم بلا ما ندخلكم في لي ديتاي. فاش تيكون سويفي دان بيرسون شنو تندخلو شي. باغ اكزومبل تنقول لك جو في شي لو كوافور. تنقول لك جو في على الكوافور. فهمتوني ولا فهمتوش؟ تنقول لك جو في شي لو بوشي. تنقول لك جو في على لو بوشي. واش فهمتوا ولا فهمتوش؟ نقولوا شي عند. الوغ هنا تندخلوا ديك البريبوزيسيون اللي هي شي، حيت هو علاش متبوع بالشخص. فاش يكون متبوع بالشخص تندخلوا شي. عقلوا عليها. فاش نكون باغي نقول مثلا بغيت نقول زعما غادي حيت قلنا هو سويفي دان ليو، ولكن بغيت نقول واحد لو ليو هو هذا الليو هذا ما معروفش. دابا مثلا بغيت نقول لشي واحد يلاه معايا غادي نقول له اون ايفا باغ اكزومبل. اون ايفا يلاه نمشيو، ولكن ما قلناش فين غادي نمشي. فهمتي؟ تيترومبلاصا بايكغيك اون ايفا. فهمتوني ولا فهمتوش؟ الوغ عقلوا عليها راه تقصر. هذه الحاله الاولى. الوغ تنقولوا ان لو فيرب الي تيجي في لا بلوبار دي طون ولا اون جينيرال تيجي سويفي دان ليو. فهمتوا؟ فاش يجي سويفي دان ليو تنديرو مع البريبوزيسيون اللي اونبلاصا افيك لو ليو. الوغ غادي ندوزو للبارتي الثانيه. البارتي الثانيه شنو هي؟ البارتي الثانيه هي فاش يكون عندي لا فراز تيكون عندي موان دو ترونسبور. باغ اكزومبل تنقول لك جو في ا باري اون افيون. هنا عندي موان دو ترونسبور اللي هو افيون. باغ اكزومبل افيون ولا تران ولا لي موان دو ترونسبور اون جينيرال ولا في لا بلوبار دي طون تنستعملو اون. باغ اكزومبل كيف قلت لكم تنقول لك جو في مثلا ا كازابلانكا اون تران. جو في ا كازابلانكا اون تران. واش فهمتوني ولا فهمتوش؟ الوغ تنستعملو اون تران اون افيون اون فواتور. عقلوا على هاد القصه تنستعملو اون. هذه هي الحاله الثانيه. كاينه الحاله الثالثه هي الاستعمالات الاخرى ديال لو فيرب الي. لو فيرب الي باغ اكزومبل تلقاو في دي فراز بحال هكا. مثلا تنقول لك جو في مونجي. ما تتفهموش تقول ويلي لو فيرب الي اذهب وهنا اذهب اكل ولا هي لا. هي شنو تيربط لي انا نفسر. مثلا الا بغيت نقول جو مونج هي انا اكل في هذه اللحظه هذه، ولكن فاش نقول لك جو في مونجي الوغ شنو تنبغي نمعني بانني ساكل يعني شي حاجه نديرها ديك الساعه. جو في مونجي
فاش نقول جو في مونجي زعما انا راه غادي ناكل، فهمتي؟ فاش نقول لك جو في شيرشي يعني انا غادي نقلب. واش دابا فهمتوني ولا فهمتوش؟ ولو فيرب فاش تيجي ورا هذاك لو فيرب الي فاش تيجي هذاك لو فيرب التالي تيجي في الانفينيتيف، تيجي كما مصرف. قالوا عليه راه هذاك مصرف، فهمت؟ فاش واحد قال لك واش مثلا فكرتي في ديال هكا تقول له جو في فوار، جو في فوار زعما دابا نشوف، فهمتي؟ دابا نشوف. الو عقلوا عليه راه هذاك مصرف يقدر يجي لو فيرب التالي ورا لو فيرب الي وتيجي في الانفينيتيف تيبقى بنفسه، ما تنبدلو فيه حتى شي حاجه. هادو هما لي زيتيليزاسيون ولا ليتيليزاسيون اون جينيرال ديال لو فيرب الي. الوغ عقلوا عليهم الدراري هادكم بزاف، حفظوا لو فيرب الي حيت مهم بزاف، سيرتو حفظوه في البريزون حيت نستعملوه بزاف في البريزون، حيت الا بغينا نستعملوه في الفيتور نقدروا نستعملوه في حوايج اخرين، ولا في الباسي ولا هادشي مهم حفظوه. في الباسي ديالو راه ساهل، تيولي بحال تيتصرف هو مع لو فيرب مع الاوكسيليير تاعك، تنقول جو سوي الي تو اي الي. فهمتوا؟ المهم حتى من بعد راه كاين ديجا في لاشين هادي، الا بغيتو تفرجوا لا كونجيغيزون ديالو شرحها بواحد الطريقه بسيطه جدا باش كلكم تستافدوا ان شاء الله. المهم عقلوا على ليتيليزاسيون ديالو كيفاش تنستعملوه وشنو هما الحوايج اللي تيجيو معاه وهادشي هذا باش ان شاء الله تبداو تستعملوه بزاف، حيت تستعملوا بزاف غادي تلقاو ديما في الكتب بزاف، وتبداو تلقاو ديما في القرايه ولا في لا كومونيكاسيون تستعملوه بزاف. الوغ سي ميو انك تعرف لو فيرب الي او موان تعرفو في البريزون وتعرف ليتيليزاسيون ديالو باش تبقى تستعملو بزاف. تنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون ساهل وفهمتوا داكشي اللي بغيت نوصل لكم. على امل اللقاء بكم في حلقه جايه، نقول لكم السلام عليكم.